السلام عليكم. هلو هلو هلو. ها ولك سلامات. ولك يا سلامات، بايك بايك بايك. وشلون بك عيني؟ تجيك البقايه من بيك. مكو بس انت ذاك اليوم جتني بقايه تقول كاتل ابوها. ايه شلونك اخبارك؟ اقول لك والله ما تسولف لي على الجنة، الجنة منين ابدي لك؟ راح ابدي لك من برا ونفوت لي جوا شوي شوي. يقول لك الجنة ثمان ابواب، واحد منهن باب اسمه الريان، هذا خاص بالصائمين. عرض الباب الواحد شبه الرسول صلى الله عليه وسلم بالمسافة اللي يركضها الفارس 3 ايام متواصلة. فوق هذا الكبر كلية العالم على الباب ازدحام، تعال تخيل ايش قد راح يفوتون للجنة. والمسافة بين باب وباب مثل المسافة اللي يقطعها فارس خلال 70 سنة متواصلة. لك شوف ايش كبرها الجنة. درجات الجنة يقول لك 100 درجه، الفرق بين درجه ودرجة مثل الفرق بين السماء والقاع. اخ اخ اخ. زين اقول لك القاع مالتها شلونها؟ يقول لك الطين مالتها مثل المسك، والتراب مثل الزعفران، الحصو مالتها لؤلؤ وياقوت، وتخيل الطابوق فضة وذهب. بيوتها يقول لك خيمة من اللؤلؤ مجوفة، وبيها اطفال مثل الخدم يفترون عليك، من قد الجمال مالتهم وتباع عليهم عباك لؤلؤ، وعرض الخيمة الوحدة 60 ميل. طبعا ما احكي لك على قصور البيوت باللي يعجبك. اشجار الجنة يقول لك من كبر الشجرة الوحدة الفارس يبقى يركض جوا ظلها 100 سنة وهو ما مخلص الظل، ومن تقطع فاكهة منها تطلع واحدة بمكانها جديدة. يقول لك اوراق الاشجار بقد اذن الفيل، تخيل تخيل الجمال يعني. زين انهار شلالات ماكو؟ الانهار يقول لك بحر من مي، وبحر من لبن، وبحر من عسل، وبحر من خمر. طبعا خمر مو مثل اللي تتصوره. يقول لك هناك اسوارات ذهب وفضة خرافيات، وعلى راسنا اكو تاج مثل الملوك، وش تريد تلبس البس بس تتمنى، والملابس كلها من حرير، وش تريد اكو؟ مثلا تريد سيارة ازيره 2012 بس تتمناها تلقاها قدامك. ها والحلو بيها نبقى شباب وما نكبر، والاحلى بعد ما نموت. اقول لك بيها نسوان؟ اويلي النسوان. يقول لك مرتك هناك بياضة ثلج وضاربة على حمار ولون بشرتها صافي، تخيل من الصفات تقدر تشوف وجهك بخدها. ويقول لك الحورية اذا تطلع راسها من السماء تضوي ما بين السماء والقاع وتمليه عطر من عطرها. ها ولابسات تاج وبدله بيها 70 طبقة، تخيل تقدر تشوف رجلها من خلال 70 طبقة من وراء بياض. والفقرة توب تموت عليك وما تبوع على غيرك، وفوق هاي ونسى كلها تقدر تقعد انت والرسول صلى الله عليه وسلم وتروح تسلم عليه وتحضنه وتقول له يا رسول الله انا كنت احبك وادعي من رب العالمين انه اشوفك بالجنة لان كنت اشتاق لك هواية، والحمد لله رب العالمين استجاب دعوتي وهسه دا اشوفك قدامي. بعدين تندار لي ورا تلقى عيسى عليه السلام والانبياء والصالحين، تخيل تعزمهم على العشاء وتطلع تتمشى وياهم. وفوق هاي ونسى كليته اسمع هذا الحديث القدسي، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اذا دخل اهل الجنة الجنة يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا ازيدكم؟ فالمسلمين بالجنة يعني يظلون يتلفتون بعد وينك اكثر من هاي الونسه. يقول لك فيقولون الم تبيض وجوهنا؟ الم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟ فيكشف الحجاب فما اعطوا شيئا احب اليهم من النظر الى ربهم. اللهم ارزقنا الجنة. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. بالنهاية أنا أشكرك لأنك شاهدت الفيديو وأتمنى تكون استفاديت من عنده، وآسف إذا جاوزت عليك بشيء. السلام عليكم.